انا عايز ارفع الفيديو بقى. Congratulations عمرو منسي بشدة ميمي بشرى مبروك مبروك مبروك. MPU ثانية ثانية عايز سيكا بس. محمد سامي وعمر. يلا الحلقة كلها كله مستنيها جوه. يلا. الموضوع ده ردي عليه حاجة واحدة بس، بليز اتفرجوا وتابعوا بقية الموضوع عشان كده. رامي أنا بحب انا معتصم ممثل جيد جدا، عمل